اي سيد. يقول عندما وقف الإمام العباس سلام الله عليه أمام خيمة السيدة زينب سلام الله عليها وقال: ها زينب يا خيت، قولي ايش تردين؟ أنا العباس أخوك وصاحب الكلمة. أنا بنفس النفس وياك يا أخت حسين، الهوى لو ما يعجبك أنا ما شمه. الله الله. ها زينب يا خيت، قولي ايش تردين؟ أنا العباس أخوك وصاحب الكلمة، أنا بنفس النفس وياك يا أخت حسين، الهوى لو ما يعجبك أنا ما شمه. حليب أم رضحته يصيح يا الحوراء، أخوك أنا وتفور الغيرة اللي بدمه. عينك للسمة من السمة ايش تردين؟ إذا تردين نجمة تناوش النجمة. الله الله. عينك للسمة، الله عليك، من السمة ايش تردين؟ إذا تردين نجمة.